Spiritus Domini, nunciavit Mariae, et concepit de Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini, iat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut in efficiamur promissionibus Christi. Oremus, gratiam tuam quesimus Domine mentibus nostris infunde. لما اجي اتكلم عن ابونا ألدو اقدر اقول انه هو فلاح فرانسيسكاني اصيل. فلاح هو طبعا اتولد في اسره باباه فلاح في ايطاليا وكده، راجل ريفي يعني. واهل الريف طبعا في البساطه، مش معقدين، بيتكلم على طبيعته، مفيش تكلف ولا تصنع. دي من ناحيه فلاح. من ناحيه فرانسيسكاني اصيل، ان هو عاش فرنسيس اخر، اقدر اقول عاش فرنسيس اخر، بيعيش الحياه الفرنسيسكانيه بحذافيرها. أبتي إني أسلم لك ذاتي، فافعل بي ما تشاء، ومهما فعلت بي فأنا شاكر لك. في 4 فبراير من عام 1922 ولد إيميليو مانزيني في بلدة كونتيا التابعة لمحافظة فلورنسا بإيطاليا.
كونتيا بلدة صغيرة يقطنها بضع مئات من السكان، تتبع مدينة روفينا التي تقع على بضع كيلومترات منها. وإيميليو هو الابن الأصغر للسيد إنريكو والسيدة كارولينا، وكان له 4 أشقاء، 3 بنات وولد: ألدا وإما، جوزيبينا ومارينا. بعد زواج إخوته الكبار ووفاة الأخت الصغيرة جوزيبينا في سن 20، أصبح إيميليو وحيدا في المنزل مع والديه التقيين، الذي تعلم منهما العمل والاجتهاد وحب الصلاة والمواظبة عليها. ارتبط الطفل إيميليو بالرهبان الفرنسيسكان منذ نعومة أظافره، حيث كان مواظبا مع أسرته وبمفرده على كنيسة القديس يوحنا المعمدان داخل دير الآباء الفرنسيسكان الذي يقع على مرتفع ليس ببعيد من منزل الأسرة. في عام 1935 وفي عمر 13 ترك إيميليو منزل الأسرة والتحق بالإكليريكية في دير الآباء الفرنسيسكان في مدينة فيليني فالدارنو التي ليست ببعيدة عن قريته. بعد ذلك انتقل الأخ إيميليو إلى جبل لافيرنا، حيث قضى فترة الابتداء التي يعتبرها أنها أهم فترة تلقى فيها تكوينا روحيا وفرنسيسكانيا. وفي 13 من شهر مارس من عام 1948 سيم الأخ إيميليو كاهنا باسم الآب ألدو، وكان ذلك في كنيسة القديس فرانسيس الأسيزي بمدينة سيينا. كانت الأمنية الكبرى لدى الأب الشاب الذهاب كمرسل لمصر، رغبة منه في العمل في خدمة المجتمعات التي بحاجة ماسة لذلك. احتذاء بأبيه القديس فرانسيس الذي جاء إلى مصر في عام 1219، واستطاع بحب وصبر واجتهاد ومثابرة أن يأخذ لإخوته التصريح للخدمة والوعظ في بلادنا وفي الأراضي المقدسة. جاء الآب ألدو واضعا أمام عينيه أبيه الصاروفي مثالا. استغرقت رحلة الآب ألدو من إيطاليا لمصر بضعة أيام على متن باخرة أتت به لمدينة الإسكندرية، وعند الوصول أخبروه من استقبلوه بأن مكان خدمته سوف يكون في إكليريكية أسيوط. بمحبة مسيحية وطاعة فرنسيسكانية قبل الآب ألدو هذه المهمة السامية، وإن كان في البداية كان راغبا أكثر في الخدمة الرعوية.
في أسيوط قدم خلال 26 سنة لطلبة الإكليريكية الصغرى مثالا يحتذى في الصلاة والخدمة في العمل والبحث. كان معلما للغة الإيطالية والموسيقى. طوال هذه السنوات ساهم في إعداد وتعليم وتهذيب أعدادا كبيرة من الطلبة، وظل يخدم في الإكليريكية حتى عام 1974. كان الآب ألدو معلما لأجيال كثيرة من الرهبان من وصوله في عام 1948 حتى نهاية خدمته في أسيوط في عام 1974. ومن بين هؤلاء الآباء كيرلس اسكندر، صموئيل عزيز، أنطون كامل، إبراهيم سليمان، ألبير ميخائيل، يوحنا جودة، عمانويل ماكن، بولس إبراهيم، يوسف غالي، بطرس أمير، جرجس غطاس، عادل زكي، لويز أيوب، كمال ويليام، أيوب زكي، ووديع بوليف. الحاجة الثانية الرجاء، رجل رجاء. أنا ما اتكلمتش عن الإيمان لأنه ما أقدرش إن أنا أوصفه، ما عنديش كلام يحجز لساني عن وصف كمية الإيمان اللي كانت عنه، فما أقدرش أتكلم عنه بكلام، ما فيش حاجة توصف. أقدر أوصف المحبة والرجاء، إنما الإيمان ده ما حاجة تفوق القاموس الألفاظ اللي أنا استعملها. يعني أنا لو وصفته هقلل منه، مش هديله وضعه الحقيقي، فأفضل إن أنا ما أوصفوش. الرجاء كان دايما معاك ومعايا ومع كل واحد بيعرفه. في محنتك أول واحد تلاقيه جنبك، ولو سمع عن حد في محنة حتى لو هو ما يعرفوش تلاقيه يهتم ان هو يروح. والرسالة دايما اللي بيوصلها له رسالة الرجاء، ما تيأسش مهما كان اللي حصل، ربنا موجود، يسوع جنبك بيقول لك تعالى، ما بيسيبش حد، هو بيحبك اكتر ما انت بتحبه. هو هتكون فاكر انك انت بتحبه اكتر، لا هو بيحبك اكتر، مهما حبيته هو بيحبك اكتر. بيدي الكلمة مع بساطتها بتخلي اللي هو خلصان خالص بيرجع له الأمل، تيجي واصل. مريض خلاص يعني ما عندوش أمل في الشفاء، تبص تلاقيه مجرد ما بيدخل عليه ربنا أرضه الوضع بيتغير خالص. في عام 1973 احتفل الآب ألدو باليوبيل الفضي الكهنوتي مع إخوته الرهبان وأبنائه الطلبة. في عام 1974 انتقل الآب ألدو للخدمة في مدينة الأقصر، وبدأ مرحلة جديدة في حياته الرهبانية على أرض مصر.
قام الآب ألدو بأنشطة متنوعة منذ وصوله لمدينة الأقصر، منها تقديم الخدمة الدينية والطقسية لزوار المدينة والمقيمين فيها من الأجانب، الإرشاد والافتقاد للكثير من الراهبات في الأقصر وإسنا ونقادة وقنا، رعاية أبناء الكنيسة وخاصة الشباب والأطفال. في الإكليرية بأسيوط وفي الأقصر قدم علمه للجميع، درس الموسيقى، درب الكورال، علم الكثيرين الإيطالية والفرنسية واللاتينية، وعلم نفسه اللغة العربية. محبته يعرفها الصغير قبل الكبير. من ضمن الحاجات اللي يعرفها كتير عنه انه لما كان بيشوف طفل مولود، خصوصا الاطفال يعني لغايه سن مثلا 5-6 شهور كده، اللي هو لسه ما بيمشيش، الطفل اللي لسه ما بيمشيش في البيبي، يبص له حتى لو نايم، ويروح فارد ايديه زي الاطفال لما بيناموا بيبقوا فاردين ايديهم، انا بريء انا بريء. كنت ساعتها بحس ان ده طفل مع الاطفال، ملاك، فالملاك بيميل للملاك اللي زيه. طفلا في كونتيا، راهبا شابا في أسيوط،
مارس دائما كرة القدم التي كان يعشقها، وكان مشجعا مثاليا لفريقه المفضل فيورنتينا طوال سنوات عمره. Garrisca al vento il lavaro viola sui campi della sfida e del valore, una speranza viva ci consola, abbiamo un biciclette e un solo cuore. Oh Fiorentina, di ogni squadra ti vogliamo regina. Oh Fiorentina, un batto dunque a vita con calore, per loro di sconforto di vittoria, ricorda che per calcio è tua la storia. Maglia viola lotta con vigore per essere di Firenze. لو جيت عايز أجمل الوصف فهقول هو رجل الإيمان والرجاء والمحبة، الفضائل الثلاثة الرئيسية في المسيحية. أقوى حاجة شفتها عن المحبة كان في مرة عملنا شوية ترنيمات هنا، كان أيام أبونا جرجس غطاس، واتعملت شوية ترنيمات وبلاط وبياض في الكنيسة ومش عارف إيه، وما كان على ما أذكر إنه كانت حاجة بدون ترخيص. المهم كان البندر قدامنا فبعتوا خدوهم هما الاثنين، أبونا جرجس وأبونا عبد. فرحنا، كنت رحت مع عم شنودة الله يرحمه، كان هنا ماسك السكرتية، نبص عليهم بتاع هناك. فبعدين عرفت من اللي اتحكى لي انه هو الضابط لما دخل بيسأله انت مصري؟ قال له لا انا مش مصري، انا ايطالي، لكن مصري انا عشت هنا اكتر ما عشت في ايطاليا بس. فقال له انت يعني بتحب مصر؟ فرد عليه بنفس اللفظ اللي جدا، وخصوصا دلوقتي وانا قاعد. الراجل احرج، ومجرد ما طبعا هم كانوا بياخدوهم وبعدين يجي في البندر وبعدين بيجي حد من امن الدوله على اساس يشوف ايه الموضوع او ياخدهم امن الدوله. فالناس يعني طبعا دول لهم وضعهم في البلد وده اجنبي وكده، فالمهم بتاع امن الدوله راح لهم في البندر. مجرد ما دخل في الضابط اللي موجود ده بيقول له تخيل ده قال كذا وكذا وكذا وكذا، قال له اتفضل يا ابونا احنا اسفين.
ومشي قبل ما يمشي أبونا جرجس من مجرد كلمة قالها. Gloria in excelsis Deo. Glorificamus te.
Signore